ما تبنيش la question تاعك على تحليل تاع واحد في استوديو. لكن كلاعب سابق مصطفى. ابو تريكا ثاني ودخل في la médiocrité. ابو تريكا هذا est-ce que راح للتدريب؟ est-ce que جوز les diplômes؟ ملي خرج هو مجرد محلل شاف المقابلة اللي شفناها احنا في التلفزيون. لكن كما شفنا مصطفى، كي تشوف المقابلة في الميدان وتشوف المقابلة في التلفزيون ماشي كيف كيف. ابو تريكا il a été très méchant مع كان يعني كان انا il m'a déçu، il m'a choqué. انا هو بالك حب يربح ود الجمهور الجزائري، ماشي هكذا اللي t'analyser. انت كنت لاعب كبير، على بالك باللي des fois كي t'analyser ب les statistiques كيما الاخ مصطفى او يعطي لكم des statistiques. نتايا انا شفت محرز il a été collectif. من اي ناحية كان؟ اسمح لي انت. تفضل تفضل. شايبي عطالو deux ou trois balles de but هكذا. حتى les coups francs اللي كان هو يعني le premier tireur، كان يقذف بزاف هو. من ناحية كان يعني شفت المخالفة تاع الشوط الاول كيفاش خدمناها، كانت ممتازه، طريقه ممتازه. كان قادر يتيريها parce que على الجهة اليمنى، هو يساري، كان يتيريها، mais خدمناها. deuxième mi-temps في ال temps mort، يعني في الوقت الاضافي، تحت coup franc في المكان وين سجل ضد نيجيريا في نصف النهائي 2019 هكذا. واش دار؟ خدمها بطريقة رائعه، يعني طريقه جماعيه، عطاها له شايبي. شايبي يعني انا نقول بلي سجل الهدف، الحارس هو اللي لغى الهدف، فهمتني؟ donc ما لازمش نطيحوا على محرز هذا parce que il a raté son match. يقدر انا par exemple خويا مصطفى كي شفت والناس بدا يشوفي، انا في بالي يخرج محرز ويدخل ادم وناس poste par poste، parce que هذه معروفة لدى، ويخلي بلايلي parce que بلايلي première mi-temps il a donné. finalement حدث العكس، فهمتني؟ donc والناس il était obligé يلعب في مكان بلايلي à gauche، هو ما يستعمل الرجل اليسرى في الجناح الايسر، يعني il n'était pas efficace كما كان لعب في كان محرز. كان محرز. coach مصطفى معزوزي يقول لك انه محرز يعني كانت لديه لمسات في المباراة، يعني هل نكذب اعيننا؟ نشاهد ان محرز لم يقدم ذلك المردود الذي كان ينتظره. تكذبني. لا لا، مانيش نكذبك مصطفى. ما تقدرش تكذبني parce que انا عطيت لك des phases de jeu وين محرز il a été collectif، trois situations de but هو اللي كرياهم. لكن لماذا؟